خويا حسين، اترك البنية، قسمه وما صارت. ذولا اهلها شرانيين ويدورون مشاكل، اذا دروا بيك تحبتهم يقتلونك ويقتلوننا ويطيرون روسنا. ذولا يدورون مشاكل، اتركها يا اخوي. اسمع احمد، اخذها يعني اخذها واكسر خشومهم. خويا حسين، هي مال زماط لو عناد، ذولا حاطين راسهم وراسك، ما يعطونك المرة يعني ما يعطونك المرة، واحنا ناس شرانيين ومسلمشيه والناس كلها تعرف بينا، من يعطيك مرة؟ اخذها يعني اخذها، افتهمت لو لا؟ حكي زايد لا تحكي يا احمد، احسن لك. حسين، انا نصحتك وتاليها مو خوش تالي يا اخوي. احمد، خلي يصير تاليها مذابح، ما اعوفها يعني ما اعوفها، افتهمت لو لا؟ ريس، ترى كلام احمد صحيح، احنا ناس شرانيين والناس تعرفنا علينا سوابق، فانا اقول تترك البنية هواي افضل. صحيح كلامه خويا، احنا نحبك واخوتك وما نريد تطيح روحك بمشاكل وتطيحنا. فوت حال البنية يا اخوي، لا تسبب لنا مشكلة. ولكم ليش ما سكتون؟ لا اكتلكم، افتهمتوا لو لا؟ سكتنا يا حكاية، رد لمكانك. انا حسين والناس ترجف من اسمي او ما يطون المرة، اخذها يعني اخذها، واذا ما اقتل اخوها واخذها غصبا على راسه انا مو حسين. خويا عوفه، شو تسوي له هذا؟ خويا اعوفه شنهي؟ احنا ربع راد يكتلنا، قافر على البنية، ما ادري شو مسويت له هاي مريم، وين اكو حب هيجي؟ احنا راد يكتلنا من ورا مريم، ما ادري نهايتها شلون تصير بسبب مريم. عوفنا من مريم ومشاكل مريم، مشينا خل حاكي الرئيس لين كتلنا جوع، خل نشوف لنا بوقه. انا هم قاطعني الجوع يا اخوي، بس شي قنعه هذا القافر على مريم. قوم. اخوي حسين، اخوتي قطعهم الجوع، الخاطر الله امشينا نشوف لنا بوقه، هايشه، نعجة، خلنا ناكل يا اخوي، بطولنا فرغت من الجوع. فكر بحالنا، ظل بالك بس ويا مريم. هو انتم الساديه ما تفكرون بمشاعري، تفكرون بس بالاكل. يلا مشونا خلينا نروح نبوق. وقف لك.